السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله معانا حاجة بسيطة جدا النهاردة، بس جميلة جدا، وهي إن إزاي في ويندوز 8 أو ويندوز 10 تجيب لوحة مفاتيح تكتب منها على النت، تسمي أي فولدر بدل ما تحط مثلا كل شوية تقعد تكتب من اللوحة. فبصراحة الفكرة اللي عجبتني أوي في ويندوز 8 ويندوز 10، انا بجيب لوحة المفاتيح ديت وبكتب من عليها وبعمل كل حاجة، ما بحتاجش الكيبورد اللي هي العادية خالص، قال قليل جدا. ده اذا كان مثلا في تسطيب ويندوز او في حاجات مش موجودة في لوحة المفاتيح اللي هي موجودة على الويندوز دي. هو درس بسيط، بس يعني بصراحة عجبني جدا، وانتم ما تشوفوه وهتجربوه هتلاقوه في راحة كتير عن الكيبورد اللي هو العادي، كل شوية بقى لازم تكتب وبتاع. لا، دي وانت ماسك الماوس بتكتب بالماوس ذات نفسه. طيب ده هنجيبها ازاي؟ بنيجي على السطر اللي هو التحتاني كده، من جنب الساعة كده في ويندوز 8 أو ويندوز 10، هنديك كليك يمين بالشكل ده كده. بعد ما بنيجي كليك يمين على السطر اللي هو التحتاني اللي هو بتاع الستارت كده، هنيجي كده على أول كلمة فوق بالشكل ده كده أهو، وهنيجي هنعلم على كلمة كيبورد اللي هي تيوب كيبورد، نقوم ضغطين عليها كده بالكليك الشمال. هنبص اللي جاب لنا هنا ايه؟ علامة الكيبورد هنا هتفضل موجودة بقى على طول كده. طبعا بنضغط عليها بالشكل ده اهو. مثلا لو جينا دخلنا على النت كده، هنجيب مثلا متصفح زي جوجل بالشكل ده، او عايزين نكتب اي حاجة مثلا اهو بالشكل ده، نكتب كده مثلا برامج اهو، اي حاجة عربي. طبيعي احنا مثلا دلوقتي هي عربي، عايزين نخليها انجليزي، هنيجي على تحت كده برضك على علامة الكيبورد كده، نضغط عليها ضغطة كده، ضغطة كليك واحدة اهو، هنلاقي هنا انجليزي هنا اهو، فوق العربي هنا هنضغط على الانجليزي اهو. كذلك نمسح من هنا اهو ونكتب اهو، بدل ما كل شويه مثلا لازم نقعد نمد ايدنا على الكيبورد وبتاع. بصراحه انا ما عملتش كل شغل دلوقتي من على الكيبورد اللي هي في الويندوز دي. طيب في هنا برضك اشكال حابب اقول لكم عليها تحت هنا اهي. لو ضغطنا تحت برضك على علامه الكيبورد كده، بيديك هنا اشكال مثلا ايه ستايلات لو انت عايزها مثلا اهو كده، بيديك مثلا ايه لو انت عايز تكتب الحروف. طيب كده برضك ده شكل تاني، في برضك امكانيات كويسه. هنرجع لشكل. طيب احنا الوقت مثلا نخليها عربي الاول كده، عايزين مثلا ايه؟ ما احنا شايفين نكتب مثلا عايزين نكتب في المكان اللي هو تحت الكيبورد ده، هنقوم واخدينها كده بالشكل ده اهو. نبدأ نكتب اللي احنا عايزينه اهو بالماوس، مش كل شويه بقى لازم انا مد ايدي على الكيبورد وبتاع. انا بصراحه بقالي فتره طويله جدا ما بستخدمش الكمبيوتر الا بالشكل ده بلوحة هي موجودة في ويندوز 8 ويندوز 10، وفي برضه في ويندوز 7 بس مختلفة عندي، مش ما عجبتنيش بصراحة، هي ويندوز 8 ويندوز 10. وبرضه لو انت عايز تخليها حروف اهي، بتضغط على واحد اتنين تلاتة هنا كده اهو، برضه كنت تكتب الحروف حسابية اهو، وبرضه الشروط والعلامات كلها موجودة هنا اهي برضه كده اهو، نفس الكيبورد اللي هي الأصلية، بس دي بتريحني في بقى بكتب بالماوس من غير مش كل شوية لازم، حتى مثلا لو أنا دي بتسرع في بتنجز في الوقت. هنرجع تاني برضو كده نقول لكم طريقتها بتيجي ازاي. لو احنا جينا هنا كده شلناها اهو، نيجي على السطر بتاع الستارت، ونيجي على أول واحدة بقى فوق اللي هي دي كده، وبنيجي على كلمة كيبورد كده، هشيلها تاني اهو كده اتشالت. طب لو انا عايز ازيارها اهو، ندي كليك يمين على على السطر اللي هو بتاع الستارت كده، نيجي على اول واحدة فوق اهو، نختارها كده اهو، بنعلم عليها بس هنلاقيها ظهرت لنا هنا اهو. كذلك بقى انت عايز تنقلها في اي حتة اهوت، ولها برضه اشكال لو احنا عايزين نصغرها شوية زي ما احنا قلنا كده اهي، بيديك جميع الاختيارات. وبكده هنكون وصلنا لنهاية الشرح، ونتمنى منكم اللي انتم
اشتركوا في القناة عشان تشجعونا اللي احنا نعمل لكم فيديوهات جديدة. واذا عجبك الفيديو اضغط لايك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة